السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. باسم الحسين الذي في روحنا انسكبا، ثم الصلاة لذكر السادة النجبا، والحمد لله أن أصفى ضمائرنا لحبه فصفت أرواحنا ذهبا. يا شعر سلم على أهل الولا، وإلى قلوبهم أشعل النجمات والشهبا. أحلى السلام لكم يا جمع محفلنا، يا من بفلك ولي الله قد ركبا. أزكى السلام من الله السلام إلى الأهل الكرام وللأحباب ما وجبا. يا شعر حي لآل البيت شيعتهم، الواصلين بحب بآل المصطفى سببا. حي القلوب التي ضمت مودتهم، فإنها طهرت أما بهم وأبا. وقل لمن حضروا في حفل مولدهم، عنوانكم في جنان الخلد قد كتبا، وكل حاجاتكم تقضى بوالدهم، وهو الذي رد قرص الشمس حين كبا. لا ترجعون أحبائي بخيبتكم، أقل ما تجتنون العلم والأدب. وما الذي بعد هذا الفوز من شرف، وبعده فلتكن كل الحياة هبا. أهلا حسين أيا لحنا نردده كالناس إذ يحفظون الفخر والنسبا. أهلا ونحن ضيوف عند حضرتكم، يا سعد من لك في أعماله اقتربا. وحسبنا لو كتبنا عنده خدما، أنعم بها خدمة أكرم بها أكرم به لقبا. مهما وقفنا على أبواب خدمتكم، في عمرنا لرأينا العز والعجبا. بل حسبنا لو سمعنا اسم والده فخرا، وقمنا على أقدامنا طربا. نجري الصلاة إذا مرت فضائله، ونطرب الكون والأملاك والكتبا. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك لكم هذا المولد الشريف، مولد أبطال كربلاء، ونسأل الله بحقهم أن نعود على هذا المولد ونحن في نصر وعزة وإباء. هذا هو نسل محمد من علي ومن الزهراء، من الحسن والحسين، يملأ الدنيا ويسد الآفاق. نسل محمد صلى الله عليه وآله، شع الحسين كوثرا من الزهراء ليخرس الشانئين، إن شانئك هو الأبتر، ليخرس الشانئين. فأهلا بريحانة الزهراء، أهلا بسفينة النجاة، أهلا بمصباح الهدى. افتح جميع جناحات الهوى، وطري وصل وانحر لريا ذكرها العطري. نبارك للزهراء هذا المولود الثاني. افتح جميع جناحات الهوى، وطري وصل وانحر لريا ذكرها العطري. فجبرائيل إلى طه أتى فرحا مرتلا آية الزهراء في السور. كم سبح الغيم في الآفاق من ظمأ،
حتى تفتق صدر الوحي بالمطر وطار قلب رسول الله مبتهجا، وأي قلب مع الزهراء لم يطر. لولاك يا أحمد المختار ما لمعت مجرة ورح الأفلاك لم تدري نورا، ولولا علي ما براك لنا رب السماوات في الأرحام والصور ما صرتما أنتما بل كنتما عدما لو ما جرت فكرة الزهراء في القدر. نسمو معا وهي تجري في مشاعرنا من غيمة الطهر حتى نجمة الفكر، وفاطم ما أحيلا اسم فاطمة كبهجة النصر في أعماق مصطبري. تنمو وينمو بنا دين ومعرفة، ويطلع الصبح من عرفانها النظر. زهراء أنشودة الأملاك يعزفها صدر الحسين كرامات إلى البشر. أمي التي أنجبتني في مودتها وأرضعتني هواها من ندى البصر، ولم يكن والدي إلا بخدمتها يرش من عمره الزاكي على عمري، فجئت من صدفات الحب أعشقها، وحق أن يفرح الملاح بالدرر. هذا أنا من أبي أسمو ووالدتي بحب فاطمة أم السادة الغرر. وفاطم دوحة في القلب نابتة ما مثلها نبتت في الخلد من شجري. كم عيروك أيا طه وكم لمزوا، وهل نبي عليه الناس لم تجري؟ قالوا هو الأبتر المقطوع من شجر، وما لدوحته البتراء من ثمر. فقال ربك هذا كوثر أمم أعطاكه الله جار غير منبتر. فهل ترى اليوم نسلا مثل نسلك يا رسول الله؟ فهل ترى اليوم نسلا مثل نسلك يا طه؟ وهل لعداك اليوم من أثري؟ وهل ترى بقعة في الأرض خالية من كوثر الشمس أو من كوثر القمر؟ وهذه فاطم من روح حيدرة، وما إروحك قد جاءتك بالخبر. لقد نسلت منارات مؤذنة ترن باسمك ملء السمع والبصر. الله أكبر لو رنت يفز لها قلب الوجود كجنح الطائر الذعر. الله أكبر إن شعت تضيء بها روح الحياة وتهوي جبهة الكبر. الله أكبر أذن يا ابن آمنة تجري عليك صلاة السحب بالمطر. الله أكبر والزهراء قانتة تدعو إلى الجار قبل الدار في الأثر. ولا إله أبا الزهراء نعبده إلا إلهك رب البدو والحضر. ولا إله ولا ربا كربك يا أنشودة الوحي في القرآن والزبر. شهادة يا رسول الله نرفعها، شهادة يا رسول الله
ترفعها أخلاقك البيض في الزاكي من السير. ونشهد الله في صافي عقيدتنا أن الوصي علي سيد البشر. ونشهد الله أن الآل حجتنا من ولده عصمة الأرواح من سقر. أنت الصلاة فحي الله من رفع صوت الصلاة لخير الناس من مضري. أنت الصلاة فحي الله من قرنوا صلاتهم ببنيه خيرة الخير. أنت الفلاح ومن صلى عليك فقد نال النجاح ووافى غاية الظفر. وخير أعمال أهل الأرض لو لهجوا بذكر أحمد في التيسير والعسر. الله أكبر، هل إن البخيل سوى من لم يصلي لذكر المصطفى العطر. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.